يعد إنتاج الفطر الزراعي من المشاريع الاستثمارية الناجحة نظراً لسهولة زراعته. فريق قناة المنارة تنقل على عين المكان باش نتعرفوا أكثر على خاصية هذه الزراعة. انتظار السعداوي، انتم موجودين في شركة فيفوشان شامبينيون بوغرنين، usine de production champignon de Paris. عندنا نعملوا زوز انواع نتاع شامبينيون دو باري بلان، شامبينيون دو باري مارون. شامبينيون يطلب 3 ماتير بروميير اللي هما الكومبوست، السمانس والترب. الكومبوست يتصنع في تونس، السمانس تجي من ايطاليا ولا من فرنسا معناها، والترب زاده من ايطاليا ولا من فرنسا. الكومبوست نبداو به هو الاولاني، نجيبوه هنا للمعمل نزرعوه. عملية زرعان هي اسمها لارداج. بعد اللارداج ياخذ 12 جور جوسكا 15 جور. ابري 15 جور تلقاه انكوبي، كولورو يتبدل، ملي يكون مارون يولي بلون، معناتها يولي انكوبي يبيض. هذيك البريود دانكيباسيون. البريود دانكيباسيون يلزمك تقردي لها التمبيراتور دو كومبوست انتر 24 و 27، تقردي لها التمبيراتور دامبيونت 22 23. فما دي نورم معمولين فيهم في العالم الكل معناها. في بريود لانكيباسيون يلزم température ambiante, température de compost ou humidité. L'humidité le maximum possible. 98 نجم توصل معناتها 98%. Température compost entre 24 et 27, maximum 27. Ambiante 22 23 كيكا. عندنا CO2 le maximum possible حتى 10,000 ppm معناها. Il suffit incuber le compost. ندخل في المرحلة الثالثة اللي هي بريود الجوبتاج. وديجا التربة اللي تجي من إيطاليا هي اسمها تير دو جوبتاج، اللي هي الماتير بروميير الثالثة هذه. ندخلوا في بريود الجوبتاج، نحطوا الترب دو 4 سنتيمتر، وهذه معناتها المرحلة الثانية. بعد بجمعة ندخلوا في بريود الفركتيفيكاسيون اللي هي تبدأ تعمل العروق كما قاعدين نشوفوا هنا. فما العروق هذوما اللي خرجوا من الميسيليوم اللي هو انكوبي تعديت في الترب، وهكا فركتيفيكاسيون. هكا الكعبة تبدأ صغيرة وتبدأ ماشية وتكبر. عندنا ما بين 18 جور حتى لل 21 جور باش تتكون الكعبة متاع الشامبينيون. السيكل هذا الكل من اللي نبداو نزرعو يتعدى بالبريود الاولى اللي هي الانكيباسيون، بريود الثانيه اللي هي فركتيفيكاسيون، حتى نوصلوا للريكولت بوندون شهر ونص. بس البريود دانكيباسيون تجي انتر 15 جور 18 جور. بريود دو فركتيفيكاسيون حتى لين تبدا تتكون الكعبه عندنا 21 يوم. حتى للريكولت عندنا 23 يوم انتر 25 يوم هكاكا، وتبدا تجمع على روحك. السقيين دوب ما يخرج الميسيليوم هكا فوق التربة بدا يعمل في العروق كما هكا. نبداو نسقيو السقية الأولى، بعد بنهارين نبداو نتفقدوا معناها ونبداو نسقيو نهار بعد نهار حتى لين تتكون الكعبة وتبدا تكبر. نوليو نسقيو كل يوم. السقيين بالمرش حاجة خفيفة معناها كونتيتي نتاع ماء صغيرة. كل يوم طلع عليه، كل يوم تجي تلقاه كبر شويه معناها كيما هكا حتى اللي نولي كاليبر نتاع جميعه. تبدا تجمع فيه في الكاليبر هذا كيما اللي قاعدين تشوفوا فيه. السيكل هذا الكل من اللي نبداو نزرعوا يتعدى بالبريود الاولى اللي هي الانكيباسيون، بريود الثانيه اللي هي فركتيفيكاسيون، حتى نوصلوا للريكولت بوندون شهر ونص. بس البريود دانكيباسيون تجي انتر 15 جور 18 جور. بريود دو فركتيفيكاسيون حتى لين تبدا تتكون الكعبه عندنا 21 يوم. فما 3 فولي في الشامبر. من نهار الاول بريمير جور دو كيات عندك 8 ايام الفولي الاولى تدوم انت والتوناج نتاع الكومبوست. هو ان جينيرال تورناتا كومبوست تعطيك 200 كيلوغرام برودكسيون شامبينيون دو باري. تجمع الجمعه الاولى البريمير فولي تدوم 8 ايام. بعد ما تكمل 8 ايام تبدا تطلع بعد 8 ايام هذوكم تبدا تطلع في الكعب جديد. هي يبدا الكعب طالع صغير كيما هكا. تو مثلا شامبر اللي نحنا فيها دوزيام فولي هذه عندك 3-4 ايام يبدا الكعب صغير وماشي يطلع. عندك 3-4 ايام ما عندكش فيهم ريكولت. من
من بعد تطلع لك الفولي الثانية، زاد الفولي الثانية تدوم بوندون جمعة 8 أيام 10 أيام هكاكا. من بعد تبدا تتكون الفولي الثالثة كالعادة كعب صغير يمشي يكبر نهار بعد نهار. عندك 4 أيام ما عندكش فيهم الكويات. من بعد عندك زيدا بوندون 10 أيام تنجم تطويل حتى ل 12 يوم ل 15 يوم وانت تجمع هذا الفولي الأخرى الثالثة. يبقى لك السيكل متاع الكويات شهر وشوية. جمعنا شامبينيون نعديوه للفريغو انتر 4 دوغري 6 دوغري وإلا يتعدى اللومبالاج دي ال سي تكون 10 جور اون جينيرال. معناها تستعملوا حاجات بسيطة معناها جافيل، زوز انواع متاع دواء كيما دي سيس ولا مانداران، هذوما دي فونجيسيد ودي بيستيسيد معناها باش ما يدخلوناش حتى دي لي زانسيكت فهمت. وكهو اي حاجه تدخل الشامبر معقمه كسوا لي كيس اللي نحطوا فيهم شامبينيون، كسوا السكينه اللي تجمع بها، كسوا لي صوند اللي تقيس بهم ديما تنظفهم. وكهو ديما عندك بيدولوف في الباب نتاع الشامبر يكون فيه ماء وجافيل. اون جينيرال اللي جايين تخلي ما يطلع لك حتى مرض. يلزمك كما كنا نحكي كل شيء يدخل الشامبر يكون معقم، اللبسه نتاعك تكون نظيفه معناها ما تتنقلش. اذا كان عندك انت 2 زونيتي ولا 3 ولا بليزيور معناها تنقلش من شامبر لشامبر فيهم مراحل مختلفين. يلسفي انت عندك انكوباسيون في شامبر، فركتيفيكاسيون في شامبر، وشامبر وفي السيكل نتاعها عندها شهر ونص وهي تنتج. ماذا بيك تبدل التونيو اللي تخدم فيه بلاصه اخرى. هذا يخلي ما تصيرش كونتاميناسيون في حتى شامبر، وهكا تعدى من غير حتى مرض معناها. ما السيكل نتاعك يتعدى الكل لاباس. يلسفي جاك مرض تولي ما عادش عندك برودكسيون كيكا جمله معناها. ما يلسفي انت تتبع الليجيين تنظف، تستعمل لي فونجيسيد ولي بيستيسيد نتاعك، تمشي امورك مريقله معناتها ما فماش حتى مرض معناها. طريقة سهلة برشا، إمكانيات بسيطة وإنتاجية مرتفعة، مميزات تخلينا نخمو أكثر في تطوير زراعة الفطر وإعطائه أهمية أكبر، خاصة إنه ولا معتمد أكثر في ثقافة المطبخ التونسي.